السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. سيري سيري مالك سيري مالك بلا ما هادشي اللي كاين دابا اللي مشى يربي بشي طريقه ولا هذه خصهم يديروا. طلع الميكرو شويه هنايا بلاتي. إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي الأوفياء لقناة شوف تيفي مباشرة من مدينة العرائش. متابعين الأوفياء، إذا متابعي الأوفياء، واحد الفيديو كان عمل ضجة كبيرة في المدينة ديال العرائش وفي المغرب، أن السيدة واحد الأم كتعدى على الابنة ديالها على حساب ما راج في مواقع التواصل الاجتماعي، كتعدى على الابن ديالها وكتحرقها من النيفة ديالها بسبب أنها كانت عملت واحد الخطأ. على حساب ما توصلنا به، على حساب الكلام ديال الأب ديال البنيته، شهادة طبية بطبيعة الحال، على حسب شهادة طبية أن البنيته ما مقيوسة ما حتى حاجة. يطلع الميكرو أنا غادي نقول لك تدار البنيته كما كتسمعوا تصريحات، ناخذوا تصريحات من عند الأب اللي وقع ديك السعدات، شنو وقع غادي يشرح لنا بالتفاصيل. إذا متابعي الأوفياء لقناة شوف تيفي تسمعوا تصريحات من عند الأب. تفضل اخ. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، شكرا جزيلا. هذا الفيديو هذا سيدي، عندي البنت كانت كتاكل حاشاكم خنونه، كدير خنونه في سميتو كتاكلها، ومره كدير في الفخار وكتبقى تقطعهم وكتاكلها. الام ديالها كتقول لها زعما ما تاكليش هذا الشيء هذا، راه ضرر عليك لداخل، هذا الشيء هذا راه يسبب لك شي ميكروب ويسبب لك شي حاجه. هو الانذار الاول والانذار الثاني والانذار الثالث تشافوها خوتها الصغار نفس الطريقه اللي كانت كدير البنت كديرها دابا تا الدراري الصغار. والام ملي بغات دير زعما شي حاجه لحد لهذا الشيء هذا كامل، قالت لها انا غادي نكويك من نيفك باش ما تبقايش ديري صبعك في نيفك. وفعلا دارت ديك الهده، غمزتنا كاملين حنا الدراري، انا الراجل ديالها وولادها، قالت لنا بعيني هكا، قال لنا سخنوا شي مشك. ملي بقينا كنديروا بحال اللي كنتسخنوا حنا شي مشك، طيحتها في الارض ودارت بحال اللي غادي تكويها باش ما عمر زعما تعاود هذا الشيء هذا اللي كانت كدير. وهذا الشيء اللي كاين دابايا، وهما عاوتاني كبروا هذا الفيديو هذا وقالوا زعما بان حرقتها. وانا جبتها دابا للطبيب، شهاده طبيه هما هي عندي هنايا، ما فيها حتى بصمات ديال الحريق، ما فيها حتى حاجه كاع. الدكتور كبير دوز عليها وسولها، والبوليس كانوا معايا، داروا لنا محضر، داروا لنا مع كل شيء، ما كاين والو من هذا الشيء هذا كامل. غير هما يا لي كومونتير، الله يجازيكم بخير، ما تبقاوش زعما تقولوا الجنازه كبيره والميت فار. ها البنيه هي حدايا هنايا، وتا المصور اللي كيصورني دابا هو كيشوفها طبيعيه، ما فيها حتى حاجه كاع، مره سليمه. وشكرا. بالنسبه للفيديو تقريبا امتى كان وقعت هذا الواقع هذا؟ هذا الفيديو هذا ملي كنا في الحجر الصحي، وملي كنا داخلين في الديور، شهر 4، ايامات كورونا، ما كاين لا دخول لا خروج لا والو. شهر 4 وما نعرف التسريب هذا ديال الفيديو، ما عرف منين جا. تصويرات صوروها الدري عند البورطابل ديالو، دوزها لمو. الدري كان باع دابا البورطابل، ربما يكون داك مول البورطابل، خصنا نديرو البحث في هذا الشيء هذا ضروري، لان مول البورطابل يمكن اللي باع له ربما يكون داك الفيديو باقي لاصق، وهو يمكن اللي بارطاجاه ودار هذا الشيء هذا كامل. بالنسبه للبنيته ما محروقه ما حتى حاجه. البنيه هي قدامك سيدي، البوليس شافوها، الدكتور شافها، كلشي شافها، ما فيها حتى حاجه، حتى اثار ديال الحريق ما فيها شيء. نعم. بالنسبه كاين بزاف الناس كيقولوا بان راه ديك هذاك راه مشكل داخل في اطار العنف، انها تعدت على البنيته، كانت بغات تحرقها، كانت بغات تعدى عليها، لا كون كانت امام انظار الاب ديالها، يعني الاب ديالها ما حرك حتى حاجه. واخا انا ما كنديش على هذا الشيء هذا، بان كنسميها انا العنف ضد الاطفال. المراه ديالي غادي نخلي تكرفس عليه على بنتها، اول مرة غادي تكرفس على بنتها، بالعكس ربتها احسن تربيه. غير ديك القاعده اللي كانت فيها ما خصهاش دير.
ساعات الغضب المراه كانت مقلقه معصبه. المراه عندك ما مريضه نفسيا ولا ما حتى حاجة؟ مريضه لا نفسيا لا والو، غير ساعات الغضب وصافي. لا اله الا الله محمد رسول الله. حتى نتايا وتكون ملي كيطلع لك الدم راه ما كتشعرش كاع شنو كدير قدامك، وهذا الشيء اللي كاين يا استاذ. بالنسبه للناس كتقول بان تعدت عليها ما خصهاش يكون داك الشيء، والناس كتقول مجموعه ديال الهضور كتقول بان راه تم الاعتقال ديالها ما كاين لا اعتقال ديك لا خليك، احنا احرار. المراه ديالك فين هي دابا؟ هي في الدار. هي في الدار. كطيبنا الغدا دابا غنمشيو نتغداو المدرسه، هي العائله راه جايه من المدرسه. العائله البنيته ما وقع لها والو؟ ما وقع لها والو، هي قدامك، هي قدامك ما فيها حتى حاجه كاع. اما اللي كيقول راه حنا معتقلين ما معتقلين ما والو. انتم ما معتقلين ما حتى حاجه الحمد لله. معتقلين ما والو، حنا درنا المقدر. استمعوا لكم؟ لا الله يا ودي بكل فرح. بالنسبه للشهاده الطبيه خرجتيها للعائله؟ خرجتها للعائله، هي داتها دابا الوكيل الملك، والله يجعل البركه. دار الامور عاديه ما كاين حتى امور حاجه؟ عاديه. بالنسبه لديك الناس اللي طلق الاشاعه وكل واحد شنو غايقول. انت وتكون ملي كيكون شي فيديو راه كدير الكومونتير ديالك، ولكن خصك عاوتاني تعلم على داك الكومونتير واش صحيح ولا ماشي صحيح. بزاف قالوا، ولكن كل واحد حريه التعبير المغاربه هي هذه. شنو كتبغي تقول للناس ونقول للناس زعما اللي عنده شي حاجه في قلبه يقولها، لان حريه التعبير ما عندنا حنايا في المغرب الحمد لله. الحمد لله زعما على حريه التعبير، قول اللي عجبك، ولكن عاوتاني خصك تعلم على هذاك الشيء واش كاين صحيح ولا ماشي صحيح. اذا شكرا للمتابعين الاوفياء لقناه شوف تي في مباشره من مدينه العرائش في الفيديو اللي كان عمل ضجه في المغرب كامل. كانت لاح البارح بالليل للاسف الشديد، فيه كيظهر فيه ان الام كتعدى على الابنه ديالها، ولكن كما قال الاب، كما قال الزوج ديال السيده بانه كانوا يعني تقريبا كيضحكوا، ولكن في اساس انهم ديك البنيته ما تبقاش تعمل واحد العمل اللي كانت كتاكل فيه واقيلا الخنونه ياك. نعم الخنونه كانت كتاكل فيه الخنونه والضفار حتى الضفار كتاكل. نعم. يعني هذا الشيء هذا درتوه غير باش ما تبقاش، غير باش دير الحد، وفعلا دارت الحد دابا داك الشيء كامل. ما بقاتش كتعملها؟ ما بقاتش كدير داك الشيء. ولكن راه خلى لها واحد الاثر نفسي كبير واخا. نعم خلى لها واحد الصدمه. ما فيها والو، هي عايشه معانا ما خصها حتى حاجه كاع مره. راه مشات عين منين سالت داك الضرب وتسالى كل شيء، بحال اللي جالسه معاك تمايا، بحال اللي جالسه هانيه.